استهدى بالله استهدى بالله استهدى بالله استهدى بالله استهدى بالله، ما تقولش من الموقف، استهدى بالله. 3 بونت وراح وخلاص. يا ولاد اللي انتوا بتعملوه ده. خسرنا يا باشا، خساره باشا، خساره قذره من الاهلي، خساره زي الزفت. يعني الزمالك حط نفسه في حته موقف زباله. واللي عاجبني بقى اكتر ان في شويه زملكاويه مغيبين قاعدين كده يقول لك احنا اول الدوري وانت لسه ببص لك وخسرنا. لا يا عم، انت مش اول الدوري، انت تتهزر ولا ايه؟ اول دوري ايه يا عم الحاج؟ احنا 17 نقطه فوق، بس الاهلي 15 ولسه له ماتش يكسب يبقى 18. بيراميدز 14 بونت، بيراميدز 14 بونت وفاضل له ماتشين، لو كسب هيبقى 20 بونت. هو ايه اللي احنا عملناه ده؟ طب كنا نكسب الجونه، طيب بجد يعني كنا نكسب الجونه خلاص. زي يا عم بالتتر، خلينا نخش القرف اللي احنا اتفرجنا عليه ده نشوف ايه ده اصلا. تعرف انا اكتر حاجه يعني مضايقاني في الماتش، مش والله من الماتش نفسه يعني ولا الخساره، هي مضايقاني يعني طبعا، بس يعني مش دي الحاجه اللي كانت يعني هي البيك مضايقاني وانا قاعد بتفرج في الماتش. بتفرج على الماتش، انا قاعد بتفرج على الماتش، انا شفت يانيك فيريرا سحب عدي الدباغ بعد ما اتصاب ونزل ناصر منسي. دي كانت بالنسبه لي يعني اول نقطه تحول موجوده في الماتش، باول خساره موجوده في الماتش. ناصر منسي ايه؟ شايف كرشه؟ شايف الفلقه؟ يعني انت مش شايف ناصر منسي نازل بيعمل ايه؟ يعني ايه انزل ناصر منسي مكان عدي الدباغ عشان ناصر منسي هو اللي هيبقى المهاجم رقم 1 عندي في ما ينفعش يلعب في الزمالك اصلا، والله ما ينفع يلعب في الزمالك. المفروض تبعته بقى بنك اهلي ولا فاركو ولا حاجه ثانيه تلعب فيها. ما ينفعش يا جدعان، ما ينفعش والله. ده كان المفروض مصطفى شلبي ماشي واخده تحت باطه ورايح بيقول اتنين ماشيين مع بعض. لكن ازاي يعني كابتن يانيك فيريرا لازم يغلط، لازم المدرب بتاعنا يغلط في ماتش الاهلي لما انت تبقى كسبان، يعني كسبان نفسيا، مش يعني ما انت كنت كسبان برضه في الماتش، بس يعني انت نازل كسبان نفسيا، انت نازل انت احسن، انت اللي جاي بقى من مكاسب وجاي انت اول الدوري وهوبا ولا هوبا ويلا وتخرع، نازل الكورباك ونازل تيكي تيكي تيكي. لا اله الا الله. يعني احنا في اول ماتش في اول 15 دقيقه مسكنا الماتش كويس وعملنا كل حاجه موجوده قدامنا في الماتش، ويعني ضيعنا كوره اولانيه، كوره كانت جميله، يعني كوره رايحه لعدي الدباغ، وعدي الدباغ يعني تصرف غير طبيعي، بيلف جسمه من اول وجديد عشان يمسك ويلعب ارضه. يا عم عدي مش كده، ما بتلعبش كده والله يا عم، والله ما بتلعب كده. يعني من فوق هوبا اتحط هوبا على طول لمسه واحده هوب تخ. لا مسيك بالخير يا سيف الدين يا جزير، الله يمسيك بالخير. يعني قاعدينك انت بره خالص القايمه وجايبين ناصر بيه منسي الاسطوره يجيب لنا شلل عشان ينزل مكان عدي الدباغ. حتى بعدها يعني الكوره بتاعت ناصر ماهر وكايد ونازل وهوبا وطخه وودي وبتاع. انا بص بقول لك ايه، ما تبص على الرياكشن بتاعي مع الكوره دي كان شكله عامل ازاي، وانا هرجع لك بعده. حلو قوي يا بنتاج، الزمالك ماسك كوره حلو قوي حلو قوي حلو قوي حلو قوي حلو ناصر قوي حلو ناصر قوي يا واد يا كايد لعيب حلو ناصر قوي يا بنت المرأة يا بنت المرأة يا دين امي. يا ناصر حرام عليك يا ناصر، الكوره جول يا ناصر، ليه كده؟ ربنا رزقك بقى يعني بعدها بكرة حلوة يعني. عدي الدباغ دخل على كوكا هوب طخ ضربه هوب طخ خدنا هوب طخ بيلن هوب طخ عبد الله السعيد يدخل يضيع البيلن هوب طخ يلحق محمد هاني دخل منطقة الجزاء لحد جوه، كان واقف جنب الشناوي جوه هنعيد البلانتي، وحسام عبد المجيد دخل وطخ جبنا جون. طب نتعظ بقى ونضغط على الاهلي اكتر، واحنا شايفين الاهلي هو مش معاك كوره وحش، بيدافع وحش، خليك ماسك الكوره واضغط، اعمل حاجه بقى يا عم يانيك فيريرا وكمل واطلع لقدام. لا انا هركن الاتوبيس، هات لي كل عربجيه الكوكب بتوع الاجلي فوتبول، مورينيو بقى ودييجو سيميوني وعلاء عبعال. وكان هو تقريبا يانيك فيريرا كان قاعده مع علاء عبعال قبل الماتش، قال له ازاي اجيب الواحد واقعد على الصفر، بس هو ما عرفش يقعد على الصفر، هو قاعد على حاجه ثانيه، كانوا مسمارين، واحد طالع كده والتاني داخل كده. تصدق بالله انا غبت عن الماتش 5 دقايق، ما شفتش الشحات وهو بيتبدل، والله العظيم انا ما شفتش الشحات وهو بيتبدل، شفت الشحات كده فجاه
لقيت هوب دخل الشحات بدل. الدنيا عندي قطعت لان انا كنت بتفرج على النت، وفجاه هوب لقيت بفتح بعمل ريفريش 1-1. قلت بسم الله الرحمن الرحيم، 1-1 ازاي يعني؟ ببص بتفرج لسه شويه رايح جاي بتاع مش عارف ايه، على النت ودي النت، طب روح على التلفزيون، طب اظبط الوصله، طب ها يلا بسرعه، بفتح الماتش 2-1 وفي الدقيقه 82. يا نهار اسود يا نهار اسود، ايه اللي 2-1 وفي الدقيقه 82؟ ايه اللي هوب طخ؟ ايه اللي هوب طخ؟ حسين الشحات نزل دلعنا في كورتين، بوم طخ باص ودي يرجع الكره ترجع، هوب حسين الشحات يدخل في رعونه غريبه من بنتايج. بص على بنتايج في الكوره، بنتايج كان مع حسين في الاول، ساب حسين وحسين دخل وبنتايج هوب راح حسين جاي في الكوره طخ بوم راح جاب جول. ايه يا بنتايج ده بنتايج؟ بنتايج بس الله يخليك، انت من اول ماتش بتحرجم على حاجه يعني. هي في الكوره الاولانيه الكوره اللي كانت ممكن تكون جت في ايدك، بس الكوره جايه تحت باطك يعني، هي باينه انها جايه في بطنك يعني، بس يعني كانت ممكن يا عم بنتايج ان انت كانت ممكن تتحسب بلانتي. وقعدت انا في نص الماتش وانا بتفرج يا عم فريرة يجي لهم بلانتي يجي لهم حوار، واللي حسبته لقيته حسين الشحات دخل على غشامه بنتايج لسه بيفكر يعني، قاعد لسه بيقول يا مسهل الحال يا رب الكوره جايه يلا بالراحه مفيش حد جاي، اقف اتشم شويه وبعدين ابقى اشتت. هوب حسين الشحات داخل واخد منه البلانتي، كابتن تريزيجول اللي يعني بسم الله ما شاء الله ما بيعملش حاجه غير انه بيضيع بلانتيات، يدخل يجيب فينا البلن يقلع الفانيلا ويطلع يجري وبوم طخ. طب ايه طب هنكسب امتى؟ طب هنكسب امتى لما نبقى احنا الحلوين ونبقى احنا الكسبانين واحنا كويس؟ ده انت كسبان 1-0 يا راجل، 65 دقيقة غير 65 دقيقة 72 دقيقة كسبان، ما بتاعش ليه كده يا عم يا نيك فرير؟ ما تقوليش ان الاهلي كسبنا وهو كان حلو، الاهلي ما كانش حلو يعني، انا سلخت فريقي بس الاهلي ما كانش حلو. ده قاعد 65 70 دقيقة ما شاء الله عليك، ولا حاجة جزء من الطيشان في كور عالية وعرضيات وبتاع وشاف. هي الكوره الوحيده اللي كانت خطره، كوره في الشوط الاول كانت متعرضه من طاهر، جت في رجل حسام عبد المجيد عملت بند قصاد اسمه ايه ده، قصاد الواد صبحي وهوب طخ طلعت بره. لكن فيما عدا ذلك ما فيش حاجه ثانيه عملها الاهلي بصراحه يعني، عشان اقول ان الاهلي عمل فيها مشوار وكسب 2-1 وطلع كذا، لا انا كويس وحلو، وده اللي انا رايح له في النقطه اللي جايه. فريقنا لسه عنده ماتشات في الدوري ولسه بيلعب في الدوري ودول 3 بونت موجودين في الدوري، ما نسلخش ما نفلقش يعني. خلاص هم ساعه الماتش بالكلمتين اللي احنا قلناهم، اعل يالا انت وهو اللي انتوا عملتوا. اللي انا كان بالنسبه لي اوسخ لاعب في الماتش هو بنتايج بصراحه، باللي عمله كله في الماتش بنتايج كان زباله النهارده. فيعني خلاص عدت الموضوع، نفكر في ال3 بونت الجايين وربك كريم. قبل ما اقفل بس، عمرو ناصر ما بينزلش ليه؟ بعد اذن حضرتك؟ شوف الكرة اللي مرفوعه من عبد الله السعيد رايحه لعمرو ناصر، وعمرو ناصر بوم داخل بدماغه يدي واحده، والكرة الثانيه اللي لو كانت لبست في دماغه كانت زمانها جت جول. بالله عليك ناصر منسي ايه اللي احنا شفناه في الماتش عشان يبقى وجع القلب ده كله؟ طبعا كل جمهور الاهلي طالع ماسك البناطيل وبيدور في بنطلون كوكا على اخوان 2000. احب اقول لك يا حبيبي يعني بعد اذن حضرتك، اخوان 2000 النهارده السبب في اللي حمل فيه كل ده ان هو ما كانش باين النهارده في الماتش ان هانيك فريرا مديله هو ادم كايد ادوار دفاعيه بس. انا مش راصص اتوبيس، انا كنت بلعب على ال 18 بتاعي جوه، حتى مش فارد الملعب، انا كنت ضغطهم كلهم جوه. الكوره بتاعت الجون الثاني بتاعي الاهلي نص الملعب بتاعي ورا 18 بتاعي، ورا ال 18 كل واقف مستني الكوره لحد ما لاعب الاهلي استلم وادى لحسين وريح وبيلف وادى الباصه وتخي. بقول لك ايه، يانيك فريرا بالنسبه لي هو المتسبب الاول والاخير والثاني والثالث والرابع والخامس والعاشر والمليون في الخساره بتاعت النهارده. انا خلصت هارد لك جامد يعني بصراحه، ويعني ما تتخيلش حجم الزعل اللي موجود في البني ادم شكله عامل ازاي والوضع شكله ايه. حتى انا نسيت اقول لك اذا كنت تشترك ولا ما تشتركش ولا تعمل اللي انت عايزه النهارده في الحلقه دي. كل معظم اللي داخل يتفرج على الحلقات بتاعت الزملكاويه اليومين دول هم الاهلاويه، لان مفيش زملكاوي بصراحه عنده نفس ان هو يدخل يعمل حلقه. حتى انا اتاخرت قوي على ما صورت حلقه شبه دي. كان معاكم شافعي، واتمنى ان انت تعمل لايك والاشتراك، وما تنساش ان في